هذه قصيدة خويا في خاطر الناس ال rapide والرجال هادو اللي راهم هنا. رجا خويا رجا، قال لك الرجال بالرجال ونسى بالمال، قال لك الخيط الراشي ما يدير عقده، وال trois points تقعد هنا والعود باربعة ويحتر، قال لك شتا البارده ما تدفي والحب المراة ما يوفي، قال لك الغراب كحل وشاب. وهذه هديه الناس غليزان وحبابنا وال supporters تاعنا. وصح غرول الشيخ غرول. رجا زاد الشيخ المداحي تاع البارح، لا تنسوا الشهداء. اخواني لا تنسوا الشهداء الذين ضحوا من اجل الوطن، تضحية شعارنا، يحيى ال rapide و trois points تقعد في وادري اخويا رول خويا رول. الله يحفظكم.